كنت طالع في الفيسبوك هو يطلع لي واحد خانه كيقول المازوت نقصوا له، فرحان وكيشكو، ما عرفت لمن كيشكو. كتشوف عاد درهم نقصوا، ما كتشوفش 8 دراهم زادوها. المازوت كان 7 دراهم، دابا 15 درهم، ما تشوفهاش، كتشوف عاد درهم نقصوه. بنادم اصاحبي ما تعرفهم كلاخ، ما تعرفهم، لا حول ولا قوة الا بالله. نقصوا لنا صاحبي في المازوت، نقصوا اصاحبي والله العظيم. كنعملوا 300 درهم يلا كتمشي، ما كتطلع والو في الموري، خاوي، بحال اللي ما عملتيش، بحال اللي كنت تعمل، بحال اللي عملت 100 درهم شحال هادي. رجعوا صاحبي 10 دراهم بعدا، ولا الغريبة صاحبي 14 درهم، 15 درهم. اللهم هذا منكر اصاحبي. المازوت خاص في العالم كامل، الا عندنا في المغرب حنايا باقي ب 15 درهم، ورجع 14 درهم، وبعض البومبات باقي فيهم 15 درهم. قال لك اسيدي عندنا الخزان، عندنا باقي المخزون عندنا، ملي كيطلع هي كيطلعوه في البلاصة، صح ما كيكونش عندكم المخزون باقي ثم رخيص، داغي في البلاصة كتلصق له 15، ولكن ملي كيطيح كتبقى جالس كتستنى حتى تسالي ديك المخزون اللي عندك تما. لا حول ولا قوة الا بالله.